مرحبا وكيف الحال؟ إذا أنت من عشاق الفواكه وعندك زيادة بالوزن فهذه الحمية أكيد إلك. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن رجيم الفواكه لخسارة الوزن، وحنحكي كم مقدار الكيلوات اللي رح تخسرها من وزنك خلال شهر، وإيش رح يصير في جسمك. رجيم الفواكه هو رجيم متطرف من الحميات النباتية. هذا الرجيم اللي بيمتاز بأنه قليل جدا بالبروتين، صفر في الدهون فيه، بس فيه فيتامينات بخليك تخسر كمية كويسة من الوزن. طبعا لما بدنا نحكي عن الفواكه في حلقتنا لليوم ما رح نحكي عن كل أنواع الفواكه، لا، رح نحكي عن الفواكه اللي رح تاكلها فقط. هي الفواكه اللي بتتميز بوجود سكر الفواكه، سكر الفركتوز. حنحكي عن هذا النوع من الفواكه، يعني حنحكي عن التفاح، حنحكي عن المانجا، حنحكي عن الموز، عن النجاص. ما رح نحكي عن الفواكه اللي ما فيها حلاوة، ما رح نحكي عن البندورة ولا عن الأفوكادو، ما رح نحكي عن البامية ولا الفلفل الأخضر. هذه الفواكه مو مفيدة في هذه الحمية، بدنا ناخذ الفواكه الحلوة. طبعا رح تبلش تخسر وزن من لحمك وعضلك، رح تخسر عضلات، رح تخسر أول فترة كميات بسيطة من الدهون قبل ما يتراكم في كبدك، لأنه بنهايتها رح يصير عندك كبد دهني، وحتصير تفقد قدرتك الجنسية مع انخفاض التستوستيرون ونقصان حجم الخصيتين. كل هاي التفاصيل رح نحكيها في حلقتنا لليوم في كيف تخسر الوزن وصحتك في شهر كامل. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن إيش رح يصير في جسمك إذا أكلت الفواكه وفقط الفواكه في شهر. في بداية حلقتنا اليوم احكوا لي إيش أنواع الفواكه اللي بتحبوها، وحنحكي ونجاوب فيه آخر سؤال اللي أنتم حتجاوبوه هلأ: هل الفواكه فعلا سيئة ولا هي مفيدة؟ فحنجاوب أهم سؤال في الحلقة: هل الفواكه كويسة ولا لا؟ جيب فنجان قهوة وورقة وقلم، عنا كتير اليوم تفاصيل. في بداية اليوم الأول عمالك بتحضر الفواكه اللي بدك تاخدها في هذه الرحلة اللي مدتها شهر. الحمية العادية التقليدية اللي احنا كلنا معظمها بناكلها قبل ما نبلش ندير بالنا عن صحتنا، بناكل عادة من 45 ل 65 أو 60% من حاجتنا من السعرات بس من السكر. هلا عشان هيك 70% من البشر على وجه الأرض وحواليك مصابين إما بمقاومة الأنسولين والسكري. بحمية الفواكه بدك تعرف انه انت راح ترفع كمية الفركتوز اللي راح تاخده، وتنفع كمية السكر الموجود في الحمية. حميتك حتكون تقريبا من 95 او عفوا 85 ل 90% منها فقط من السكر. تقريبا اكثر من 60% من هذا السكر من سكر الفواكه. بحمية الفواكه سكرك معظمه سكر فواكه اللي ما بيقدر يتعامل معاه الا الكبد، فانت كل السكر بتاخده في يومك وجهته سعراتك على بس كيلو ونص من جسمك. فدير بالك، هاي المشكلة الرئيسية في حميتنا لليوم. مشكلتنا انه الفركتوز هو أسوأ ما في الفواكه، اللي بيخلي الفاكهة كويسة او لا وجود الفركتوز او عدمه في حميتك. على كل بدنا نعمل نزول صحي، فنعطيك 1300 سعرة في اليوم. يعني انت بدك تقريبا 2.5 الى 3 كيلو من الفواكه في اليوم الواحد حتى توصل 2000 1200 سعرة حرارية. افطرت انت حبة الفواكه، بعد 30 دقيقة حسيت انه انت بدك تاكل، اكلت حبة فاكهة مليانة بالفيتامينات برضو كمان، واستمريت على هذا الحال لاخر اليوم، وانت تقريبا بين كل ساعة كل 30 دقيقة عمالك بتاخذ حبة فواكه، واللي ضروري تخلص 2.5 كيلو خلال هذا اليوم من كل انواع الفواكه حتى تضمن انك تحصل 1200 سعرة. حتلاحظ انه اخراجك حيكون عالي جدا في الفضلات، لانه انت فعليا عم تتحول لكائن نباتي، عمالك بتاكل الياف كتير. الالياف الغير ذائبه بالماء مع الالياف الذائبه بالماء الموجوده بالفواكه بتخلي اخراجك اسهل، فقد يكون اذا عندك امساك ممكن يتحول لاسهال في هذا اليوم، وتكون انت كتير مبسوط. التبول حدث ولا حرج، فانت فعليا رايح جاي على الحمام، مليانه بالبوتاسيوم المفيد الفواكه، مع المي حترطب لك جسمك كله، وحيصير في عندك سوائل محتبسه، ولانه في بوتاسيوم حتبلش تخلص منها اول باول. بنهايه اليوم الاول ومع دخولك بالنوم بتلاحظ انك انت نمت نومه عاده بتكون عميقه، لكن بكون في كميه انسولين مختزنه في جسمك عمالها بتنزل في السكر طول وقت الليل. انت جسمك مصعوق طول اليوم عم تاكل، انت عم بلشت تصوم لاول مره في هذه الحميه، ولانه الانسولين عالي رح يهبط السكر اكثر من مره، وانت نايم حتتعرق ورح تصحى ثاني يوم ميت من الجوع. هاي المره مو جوعان طبيعي، مش زي اليوم اللي قبلها، اليوم الثاني بتكون فعلا جوعان، بتكون فعلا مشتهي الفواكه، تعشق الفواكه،
بتاكل حبات الفواكه اللي عندك وبتبلش في هذا اليوم. هذا اليوم من ميزاته انه انت فعليا بلشت تخسر وزن، جسمك عماله بيكتشف انه هو في اشي تغير عليه، في مجاعة عمالها بتصير، وعماله بيزيد سرعة الحرق حتى يقدر يتكيف ويغير كل طبيعة جسمك حتى يتحمل كميات الفواكه اللي عم تدخل عليه. من الطبيعي انك تاكل وتبلش تاكل اكثر باليوم اللي قبله لانك جوعان اكثر. فعليا حتتحول لآلة طحن فواكه، او بالاحرى بنقدر نوصفك بالدب البني اللي عماله بجهز حاله للبيات الشتوي. عادي بتقدر تاكل قد ما قدامك فواكه. الفرق بين اليوم الاول والثاني في موضوع معدتك انه اليوم الاول كان في عندك اسهال واخراجك صار احسن من المعتاد، اليوم الثاني بلشت معدتك والامعاء يستغربوا من الوضع. الفركتوز 30% من الخلق اصلا ما عندهم قدره على هضمه كما يجب وامتصاصه في الامعاء بسبب نقص الانزيم لعمليه امتصاصه. فبالتالي حتلاحظ انه تحول الاسهال اللي عندك الى اخراج لكن مع انتفاخ مزعج. هذا الانتفاخ بكل بساطه بسبب تخمر الفركتوز اللي صار يغذي البكتيريا النافعه منها والضار. فيا خوفك اذا كان عندك مشاكل في بكتيريا ضاره انت عم تعطيها الوقود اللي تحرق فيه البكتيريا النافعه في امعائك. مو مشكله، بلشت انت تكمل هذا اليوم، واليوم هذا مع نهايته هو باليوم الثالث بتكتشف انه جسمك عماله بيستغل كثير من عضلاتك واللي عماله بيهدرها في البول، لانه جسمك بحاجه لبروتين وانت ما عم تاخذ بروتين، فبيستغل البروتين اللي في عظم في لحمك. 25% من كل العضلات اللي حتخسرها خلال كل هذا الشهر بتفقدها باول 3 ايام. فنهايه اليوم الثالث بتكون خسران هذه الكميه اللي تقريبا بحدود الكيلو من العضلات الصافيه خسرتها في ال3 ايام. مع بدايه اليوم الرابع بتلاحظ انك انت صحيت من النوم وانت حاسس انه راسك فيه شيء خفيف بطريقه مزعجه، عندك صداع. هذا الصداع لانه بكل بساطه بلش جسمك يخفض من سرعه الحرق ويخفض من قدره الجسم على انتاج الطاقه. الفركتوز من اهم وظائفه لما بدخل على الميتوكوندريا انه بكبل جماحها، بمنعها عن انتاج المزيد من الطاقه وبيخلي معظم انتاج الطاقه في الخليه يروح على عمليات التخمر. الفركتوز لما يروح على الخليه بينتج اليوريك اسيد، وبالتالي جسمك بده كمان يحمي العضلات اللي عندك اللي عمالها بتتكسر. هاي الحمايه بتتم بتخفيض سرعه الحرق مع مقاومه الانسولين موجوده، حتى الغده الدرقيه بتخفض الانتاج. طبعا جسمك بده يحمي عضلاتك اللي خسرت ثلث الكميه في اول 3 ايام. بتلاحظ انه عندك بلش تشويش واضح، ما عندك قدره على التركيز، عم بتفكر طول الوقت في شيء واحد فقط اللي هو الاكل. الناس المحظوظين في هذه الحمية حيكون ما عنده القدرة يتحمل أكثر. في اليوم الخامس حيكون مشتهي كل إشي، جوعان جوع ما بطفيه حتى كل كيلوات الفواكه. وقتها بيقرر إنه مو قادر وما انخلق يأكل فواكه وبترك الحمية وبكون أنقذ كبده من المجهول. تعيس الحظ واللي عنده إرادة بتهد جبال رح يكمل. هذا الشخص رح يكمل رغم انه عم بياكل كل 30 دقيقة، ومع هيك 10 دقائق منهم عم بصبر حاله حتى الموت حتى ما ياكل. شو رح يصير فيه؟ خلال الاسبوع الثاني بتلاحظ انه بشرتك صارت تعطي على ملاوي اكثر، بتعطي نضارة اكثر، ممكن تحس حالك حتى صغرت بكل بساطة لانه كميات السوائل المحبوسة مع كميات السكر المهيلة في جسمك بتعبي الفراغات وبتقلل من وجود التجاعيد. بس هذا مش اشي رح يضله كتير، لانه انت ما عمالك بتاخد اهم اشي على حفاظ على صحة البشرة، البيوتين كالوجين بالاضافة للبروتين الحديد والزنك. هذه الحمية خالية من هدول تماما تقريبا. يعني عمالك بتستمر في هذه الحمية، الكبد عندك ترى عماله بلش يملي وملى كل مخزوناته من الجلايكوجين والسكر اللي فيه، تقريبا في 100 جرام من الجلايكوجين ما راح يعبي فيها اكثر. حجم الكبد ووزنه لو انت هلا وزنته زاد مع تضخم حجمه، لانه كميات الدهون الثلاثيه اللي عماله بينتجها من كل جرامات السكر اللي انت عم تاخذها، عم نحكي فركتوز هذا، عم بتزيد. ما تجرب تفحص السكر عندك في الدم لانه اكيد بلش يرتفع. ما تجرب تفحص دهون الدم لانه بحياتك ما اخذت قراءه حتكون اعلى من هذه القراءه. سكر الفواكه هو منتج للدهون الثلاثيه في الدوره الدمويه. يعني على كل في هذا الاسبوع بتبلش التداعيات اكلك للفواكه تظهر لانك ما عم تاكل غير الفواكه. طبعا سرعه الحرق بتبلش تنخفض وبالتالي نشاطك في الاسبوع الثاني بصير منخفض اكثر من الاسبوع الاول. اما الاسبوع الثالث فهو اسبوع البنكرياس والكبد. لما انت عمالك بتاخذ الفواكه وعمالك بتكون جوعان طول الوقت وعمالك بتاكل كل 30 ثانيه وعمالك بتاكل كل 30 دقيقه سكر، ايش بده يصير بالانسولين؟ رح يضل الانسولين يرتفع وينزل.
اساسا ما رح يرتفع ينزل. فبالتالي انت فعليا بدل ما تحول المنحنى تبع البنك الانسولين ارتفاع فنزول، حيصير ارتفاع واستمرار بالارتفاع، وحتى الارتفاع هذا حيضله بقاوم ويستمر انت نايم، لانه كميات السكر اكثر من حاجته. كل يوم كل ساعة عمالك بتاكل فيها في هاي الرجيم بترفع من مقاومة الانسولين. 60% من حميتك فيها سكر، وانت اساسا فيها سكر فواكه، وانت اساسا قد لا تكون من ال 30% اللي ما عندهم مقاومة انسولين، فممكن مقاومة الانسولين عندك تزيد. خلايا البيتا من الطبيعي انها تتجاوب مع هذه الحمية الطارئة اللي ممكن انت مجبور عليها في حالة من الظروف انك ضايع في غابة وما عندك غير فواكه. لكن البنكرياس شو راح يسوي حتى يتغلب على هذه المشكلة؟ خلايا البيتا بتتضخم، فبتصير عندها قدرة على الافراز اكثر واكثر. فبالتالي انت عمالك استمريت في رفع مقاومة الانسولين وكمية السكر وكمية الانسولين، الكبد بصير يتراكم فيه كميات كبيرة من الدهون، فهو مصنع الدهون من هذا السكر. بتحول الكبد عندك إلى مكان لتخزين الدهون، بيزداد كميات الدهون الموجودة في الكبد عندك، بتقل قدرته على إخراج السوائل منه والدم بسرعة. فبالتالي بتلاحظ رغم إنك أنت عم تنحف من منطقة الأرداف ومنطقة الأفخاذ وعمالك بتنحف بوجهك لانه سعراتك قليله، بس بطنك عماله بشد، وبطنك المترهل للاسفل عماله بيرتفع للاعلى وبنفخ لقدام، بصير مرتب اكثر. بس هاي مش اشاره ايجابيه، اشاره الكبد الدهني. ووصلنا هون للاسبوع الرابع، وعن جد تهانيه للي قدروا يتحملوا 3 اسابيع الماضيه وداخلين في الرابع. ارادتك عن جد خارقه. في الأسبوع الرابع بتلاحظ أنه مع انخفاض وصغر حجم الخصيتين بنخفض كمية التستوستيرون الموجود عادة بالدم، وبالتالي بحس الرجال انخفاض أو انعدام قدرتهم أو رغبتهم الجنسية، ما في قدرة للانتصاب، يعني خزوة. الشغلة الثانية أنه السيدات مع مقاومة الإنسولين العالية وكميات الدهون وتلف الكبد اللي هو المفروض يحميها من تكيس المبايض، صارت معرضة أكثر لمقاومة الإنسولين والسكري وتكيس المبايض. وإذا طولت بالحمل شوي حتلاحظ إنه دورتها بلشت تتأخر. ما بتقدر سيدة تحمل يتخلق بيبي في أحشائها، هو عبارة عن عظم ولحم وحديد، إذا كانت هي ما بتاخذ البروتين. فالجسم حتى يحميها ويحمي المولود اللي ما المفروض يجي بهيك ظروف بيعملها تكيس مبايض. الشغلة الثانية انه ارتفاع اليوريك اسيد رح يكون ملحوظ. الفواكه هي اكثر قدرة على رفع اليوريك اسيد من اللحوم للجماعة اللي عندهم نقرس. يا صديقي، مع كميات التبول العالية هاي بتستهلك طاقة اضافية من الكلى، لانه الكلى لازم هي اللي تفلتر لك الدم، ولانك عم تاخذ الفركتوز بقلل من قدرة الكلى على انتاج الطاقة، فانت بتضغط على كل نفرونة من نفرونات الكلى. طبعا حيؤدي قصور وظائف الكلى لارتفاع اليوريك اسيد، ولانه اليوريك اسيد بيعمل حصوات، حتبلش انت ممكن تكون معرض لحصوات في الكلى، او حتكون انت معرض لآلام حتكون في مفاصلك، حتخليك تفكر 100 مرة قبل ما تكمل الحمية، لانك انت كل ما تحرك اجرك عمالها بتوجعك من آلام المفاصل، اذا كانت في ركبتينك او في الاصبع الكبير في قدمك. مع تراكم هذه الاوجاع وزيادة الالتهابات، إذا كان عندك لا سمح الله خلايا سرطانية أو بوادر خلايا سرطانية، من أهم وظائف الفركتوز لما ينحط على الخلايا السرطانية إن كان في الحيوانات أو في المختبرات، إنه بيزيد من قدرة الخلايا السرطانية على التغلب على عدم وجود الأكسجين، لأنه عادة الخلايا السرطانية نموها أكثر من قدرة الجسم على توجيه الدم والأكسجين الغني إلها. فبالتالي بيزيد هذه الحمية من نمو الخلايا السرطانية أكثر من السكر نفسه. السكر موجود وعندك ما يزيد من قدرة الخلايا صار موجود، وهو سكر الفواكه. اضف إلى ذلك أنه الكبد عندك صار يحبس مي أكثر، وصرت أنت في الأسبوع الرابع كأنك حامل بالشهر السابع. أخيرا بتلاحظ أنه الدماغ بلش يصير فيه عنده قصور، صرت تنسى أكثر، صرت تنسى شو صار معك في هاي الحمية من بدايتها، لأنه نقص الفيتامين بي 12 اللي صار عندك حيكون حاد. صار لك شهر ما أخذت بي 12 نهائي، فبالتالي قد تنسى انه انت صار رائحة البول صار على نكهة الفواكه بسبب كميات الفواكه، وانه فضلاتك تغيرت ريحتها وصارت متحملة اكثر، وبرضه فيها عفن الفواكه، لانه الفواكه عم تتعفن فضلاتك. حيكون عندك فقر دم حاد جدا، ودورتك حتكون اذاتك كثير، لانه 5 ل 10% من الحديد اللي فقدتيه في دورتك ما في له تعويض نهائي. حتلاحظ انه نكهتك بلشت تتغير طريقة احساسك بالنكهة بكل بساطة، لأنه في عندك خلل في كميات الزنك اللي أنت عم تاخذها. الغدة رح تهرم كتير وتتعب كتير بسبب أنه صفر كمية اليود الموجودة في حميتك. حمية ممتازة لتدمير الصحة، هذا اختصار حمية الفواكه.
خلال هذا الشهر حتكون تقريبا خسرت 3.5 كيلو من لحمك، حتكون خسرت من كيلوين ل3 برضه من شويه من الدهون، والباقي من السوائل اللي انت فقدتها اول الحميه. وقبل ما نحكي انه هل فعلا الفواكه سيئه لهذه الطريقه، ونحكي كيف تاكلها بدون ما تاذي حالك زي هيك، خلينا نحكي عن قصه عن جد مثيره للاهتمام. قصه ستيف جوبز اللي توفى من سرطان البنكرياس. ستيف جوبز مؤسس شركة أبل كان يحب إنه يلتزم دائما بحمية الفواكه. ستيف جوبز كان ياخذ الفواكه مع المكسرات فقط، ما كان ياكل لحوم، ما كان ياكل حتى الخبز، كان ياكل حمية فواكه. انتهى في الأمر بسرطان البنكرياس اللي أودى بحياته بعمر صغير. أشتن كوتشر اللي مثل دوره في مسلسل أو فيلم عفوا جوبز، حتى يتقمص الشخصية أكثر ويكون أكثر انغماسا في الشخصية، صار ياكل نفس الحمية اللي بياكلها ستيف جوبز. وانت اذا اكلت زي انسان بتصير عايش صحته وحياته. اتنوم مرتين بالمستشفى بسبب التهاب حاد في البنكرياس. واحنا حكينا اليوم انه هاي الحمية رح تأذي لك البنكرياس، فكون عارف انه لازم يكون عندك تأمين صحي قبل ما تعملها، لانه بالنهاية ما في اشي اسوأ من السكر والفواكه لما تاكلها بكميات كبيرة. وهون خلينا نجاوب على سؤال الحلقة، هل الفواكه سيئة؟ يعني حرام ناكل الفواكه؟ بيعتمد على حالتك الصحية. كل اللي صار في مجريات الحلقة في صاحبنا اللي بده ياكل الفواكه وهو ما عنده مقاومة انسولين، فما بالك لو كان نفس الشخص عنده مقاومة انسولين. بالمرضى للعيادة في عندي مرضى سكري وبياخذوا انسولين وبسمح لهم بالفواكه. اذا السكر عندك منتظم وانت مستقر ومع مالك بتاخذ رز وخبز وعم تعمل الرياضة واجتهدت بهالمسويات، تاخذ حبة فواكه او غلال زي ما بيحكوا لنا اياها اهل بالمغرب والجزائر. حبة الفواكه هاي ما بتأذيك. حبة الفواكه فيها 25 جرام من النشويات، 15% منهم فركتوز والباقي جلوكوز او سكروز. فبالتالي اذا اخذت حبة او شريحة او شريحتين بطيخ او حبة مانجا في يوم انت عامل فيه تمرين، مش هاي المشكلة. بس لما تكون انت عم تاخذ خبز تقريبا بحدود ال 60% من سعراتك من السكر من الخبز، وعمالك بتاخذ عصيرات هي عبارة عن سكر فواكه، وعم تاخذ عسل على اساس انه بفيدك، وعمالك بتاخذ بالاضافه إلها كيكات، وبعدين بتيجي تحكي بدي اخذ الفواكه عشان الفيتامينات. الفواكه زي ما هي فرضا المانجا والتفاح فواكه، برضو كمان الليمون والافوكادو والباميه والفلفل الاخضر وحتى البندوره والطماطم هي فواكه. فما تختار الاشي اللي فيه الفركتوز المؤذي وتترك الفواكه اللي فيهاش فركتوز واللي علما انه فيها فيتامينات اكثر وتقول انا باكل الفواكه لصحتي. خيارك بيعتمد عليه صحتك، وصحتك بتحدد خيارك بالاساس. فجواب السؤال، هل انا باكل الفواكه بعد هاي الحلقه؟ انا باكل الفواكه لما بشتهيها، بتكون حبه او حبتين اذا كانت الثمره اصلا صغيره. بنهايه حلقتنا اليوم اكتبوا لي يا عشاق الفواكه كم حبه فواكه بتاكلوا في اليوم، وهل عمرك جربت رجيم الفواكه قبل هيك؟ انا بس موجود بستنى تعليقاتكم حتى نتناقش فيها مع بعض. بنهايه حلقتنا اليوم، شفت المعلومات بالفيديو مفيده، اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومه اكيد خير وزكاه العلم نشره، وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناه وتكبس على اشاره الجرس حتى تيجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكره مفيده لك. وما تبخل على حالنا او على قناتنا بانك تعمل لايك، فاحنا بتشجيعك بنستمر. وبدعوكم للانضمام لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانيت. هذا العالم اللي فيه 120 ألف عضو بيساعدوا بعضهم للالتزام في حميات، أكيد مش حمية الفواكه. أكيد كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موثقة موجودة في المقالة المكتوبة ومثبتة في صندوق الوصف وفي التعليقات. بدك تتابعني أكثر في بقية وسائل التواصل الاجتماعي، تقدر تتابعني على الانستغرام والسناب شات والتيك توك وتويتر. وبنهاية حلقتنا إذا بدك معلومات إضافية عن كيف تنظف كبدك بعد هاي الحمية، كيف تنظف الكبد، تقدر تشوف الحلقة اللي هون ل9 أو 10 طرق لتنظيف الكبد. بشوفكم في الحلقات القادمة، ومع السلامة، بأمان الله، باي.